Hi guys, j'espère que vous allez bien, que راكم ملاح. Bon, كي زيدت نبداو نصبر، كي زيدت طحت وطيحت تليفون تاع اديمو كسرتو. ما نقدرش نريكومونديكم parce que فيه هو اديمو، mais كسرتو تليفون. صبروا شوفوا كاع مكسر. Donc و l'anniversaire تاعو كيما قلت لكم كانت le 2 janvier، donc كانت مع ال réveillon، انا كنت في تونس، donc ما قدرتش نشري cadeau تاع هذاك الوقت وطولت. من بعد نسيت، ومن بعد تفكرت بلي هو يحب les bagues، mais finalement les bagues تاع الذهب محرم للرجال، donc changement de programme. ومن بعد boum تفكرت بلي تليفون مكسر، قلت ايا نجيب له 14 Pro Max. وما جيت لقيت هذا ال 14 Pro Max راني حنوريه له اليوم. هبلت هبلت وعييت. ايا مالا دوكا انا رايحة نجيب له تليفون. Let's go. يا كومونديت déjà واحد la couleur قتلتني، دوك نروحو نجيبوها. C'est bon, c'est réglé. فين داك ال noir تاعو il attire. Let's go. نزيد نحكي لكم شوية على هاد الحانوت. وماشي مسروقين، surtout تلقاو عندهم les PC كيما تلقاو عندهم les téléphones، كيما تلقاو عندهم تانيك les accessoires، وتلقاو تانيك le choix ديالكم. Bon كاينه une information اللي حبيت نمدها لكم، que هما surtout حبيت نهضر لكم على هاد la page parce que قالوا لي بلي كيديروا l'échange. على بالي بزاف عباد يحبوا يبدلوا تليفونهم تليفون واحد اخر يزيدوا شوية دراهم، donc هما يديروا هاد l'échange برك يكون تليفون مع بالهم منين جا وماشي مخدوع، ماشي عفسه مخدوعه ولا مسروقه، donc يديروا l'échange. مع اي انسان حاب يبدل تليفونه ويزيد يشري عليه ننصحكم بهاد la page، c'est des gens de confiance. و voilà شريت ال cadeau تاع فتاح دوكا، و en même temps زدت شريت quelques achats تاع هكا les chargeurs les kits main كامل عليها، parce que déjà نخاف انا هذوك اللي يبيعوا les kits main مدرحين بهذاك ال prix، ولا les chargeurs مدرحين بهذاك ال prix. كان عندي واحد chargeur انا ما بيش حشيتو بزاف، ومن بعد تقدروا تلقاو عند هاد la page ثاني des cadeaux. عنده تليفون ونقدر même ناخذ une montre تسمى على حساب le budget تاعي. Voilà شوفوا، oups pardon، وفيها بزاف les options بزاف شابين و des smartwatch. اعطيني هذا اللي يسق في الزجاجة هي في la voiture تاعي. شوفوا جبتها ليا تبلاصي لي. صحتك. Merci, j'adore.